امتى الواحد بيقول ربنا فين ربنا؟ لما يتزنق او يتظلم ويصرخ وما يلاقيش استجابة، او يلاقي ان الشر ماشي وملوش رادع، او ان الامور بتتعقد كل مدى من غير ما تفك حتى في وجود الصلاة احيانا. وده يخلينا نتابع كده قصص الكتاب عشان نشوف امتى الناس ممكن تكون حست فين ربنا وبعدين يطلع ان ربنا موجود. مثلا لما نرجع كده بالتاريخ 1500 سنة قبل المسيح، نلاقي ان ربنا اكرم الاسباط بدخولهم مصر وقت ما كان يوسف الرجل الثاني على مصر. اتكرموا، يعقوب بقى له كرامة في مصر وخدوا منطقة جميلة وقعدوا عيشة كريمة. ومسافة ما يوسف مات جم الفراعنة اللي بعد كده ما قدروش اللي عمله يوسف في إنقاذ مصر، وخدوا موقف عكسي، بقوا يقلقوا من العبرانيين ومن تكاثرهم، وبدأت سلسلة من الاضطهادات والمظالم. قعدوا على كده كتير، قعدوا زيادة عن 300 سنة. زيادة عن 300 سنة في نوع من الظلم والقهر بيوصل انه يقتلوا الطفل الذكر بالذات عشان ما يزيدوش عدد العبرانيين الرجالة، ويتعاملوا بالسخرة. طبعا الناس دي كلها أحفاد يعقوب واسحاق وإبراهيم، فبالتالي في لسانهم دايما إيه؟ يا إله إبراهيم، يا إله إسحاق، يا إله يعقوب. بس ما فيش استجابة. كل لما يتجلد واحد منهم جلدة، ولا لما يغلبوا في الشغل وفي الآخر يأكلوا اللقمة بالعافية، ولا لما يتذلوا ذل يعني ولا كأنهم بني أدمين، أو أن يشوفوا أطفالهم محرومين من الحياة. ذل. يقول الكتاب صعد صراخهم. طب وبعدين صعد صراخهم ربنا سامح. طب فين ربنا؟ السؤال فين ربنا؟ تدور الأيام بقى وربنا يقول أنا هنا إمتى؟ نقرأ في سفر الخروج في وسط الصحراء كده، موسى بيتمشى، وموسى نفسه طريد وعارف ان اهله متبهدلين في مصر وعايش في سينا ومذلول التاني. وبعدين يشوف العليقة ويقرب يسمع الصوت، انا اله ابراهيم اله اسحاق اله يعقوب. دلوقتي انت اله ابراهيم اللي كنا بنسمع عنك، انت اله ابراهيم اللي نادينا عليك كتير. ده انا امي وانا طفل من 80 سنة كانت تقول اسمك، وهي تلاقيها ماتت في غلبها أو في تعبها هي وكل الناس اللي أعرفهم. أين أنت؟ أين كنت؟ قال له خلاص يلا ننزل سوا نخلص الشعب. وبعدين موسى في الأول يعني مش قد الدعوة، فضل يتملص ويتهرب، وربنا يصر يقول له لا هننزل وهنعمل كل شغل. وبعدين رجع ربنا موجود. هل ما كانش موجود؟ لا كان موجود. طب كنت ساكت ليه يا رب؟ في فرق بين موجود وساكت. ساكت لغرض، والغرض دايما خير لأن ربنا صانع خيرات. هل الغرض ان الناس تصلي اكتر؟ هل الغرض زي ما قال بعد كده لكي اتمجد في فرعون؟ قال له انا مستني فرعون من اللي يقف كده قصادي يتحداني ويقول لا انا ربنا مش ربنا بتاعكم، وروني ربنا بتاعكم هيعمل ايه. فانا بقى مستنيه ده. وعشان كده كان في جولات وضربات 10، وكل مرة موسى يدخل يقول له ربنا بيقول اطلق شعبي ليعبدون، يقول له ما اعرفش ربنا بتاعك امشي. فيضرب الضربة يرجع يقول له تعالى يا موسى، يقول له ربنا بتاعك خلاص متأسفين. يرجع موسى الطيب يقول له يا رب خلاص، الراجل رجع في كلامه واختشى، وربنا عارف اللي فيها، يقول له حاضر يا موسى ويشيل الضربة. تاني يوم يقول له ما اعرفكش انت وربنا بتاعك، يقول له ماشي وربنا باله طويل. وقال أصل بسبب قساوة قلبه أنا سبته لقساوة قلبه فرعون ده لكي أظهر فيه قوتي عشان الناس تعرف أنا مين. ويحصل خلاص عظيم جدا. لو ربنا كان استجاب في أول المشاكل لا كنا شفنا بحر اتشق، ولا كنا شفنا عمود نار، ولا كنا شفنا عمود سحاب، ولا شفنا مية طالعة من صخرة، ولا شفنا شعب 600 ألف ماشي غير الستات والعيال، ولا كان الخلاص بهذا الشكل.
إنما التأخير ده كله كان عشان لما ربنا يتدخل تبان الحكاية جميلة قوي وكبيرة قوي، وتبقى قدام التاريخ والأجيال كلها شهادة أن ربنا موجود. يسكت شوية لكن لما يتكلم يعني في الوقت المناسب وبالطريقة المناسبة. بعدها بشويتين مثلا واحد زي جدعون وقت القضاء، ربنا يأدب شعبه لما الشعب ينحرف يسيبهم للشعوب اللي حواليهم تذلهم شوي. فالمديانيين خدوا الأرض وبقوا يبهدلوا في شعب الله لأنه الشعب انحرف ورجع للوثنية. وكان في فلاح بسيط كده اسمه جدعون، الراجل عمال يهرب شوية حنطة عشان الغلابة بتوع اليهود، لأنه جماعة التانيين بياخدوا أي حصاد من الأرض ويسيبوا الجماعة اليهود يموتوا من الجوع. ظهر له المسيح وقال له الرب معك يا جبار البأس. عارفين جدعون قال له إيه؟ قال له هو فين من بدري؟ أول ما قال له الرب معك قال له فين ده؟ سمعنا أنه خرجنا من أرض مصر، وسمعنا أنه شق البحر، وسمعنا أنه قوي وجبار، سايبنا للذل ده ليه؟ فين ربنا؟ قال له اذهب بقوتك هذه وخلص شعبك. يعني ايه؟ طالما انت قلبك سخن كده ومحموق على شعبك كده وبتقول فين ربنا، طب انا بيعجبني النوع ده، لا انا معاك اهو، يلا ننزل سوا ونخلص الشعب زي وقت موسى. ونفس السيناريو جدعون يقول له انا الغلبان وانا انفع، يقول له ما تلكش دعوه، الموضوع مش عندك انت، الموضوع عندي انا. يبقى جدعون بيقول ربنا فين وسط المشاكل، فين وسط المظالم، والمسيح يقول له ما انا جيت اهو، جيت في الوقت المناسب. وانتوا عارفين الاحداث بعدها، جدعون يجمع الشعب، يطلع شعب قليل قوي قدامه مديانيين 10 أضعاف العدد، يقوم ربنا يقول له برضو كتير علي العدد بتاعك ده. قول لهم اللي خايف يروح، فما صدقوا اغلبهم روح. قال له برضو كتير، نزلهم عند المية عشان ناخد شوية صغيرين كده. وخد 300 واحد، قال له عشان لما اشتغل ايه؟ يبان ان انا اللي بشتغل يا جدعون. ويعمل خلاص عجيب على مستوى عشرات الالاف، ويخلص الشعب ويقول ايه؟ انا هنا اهو، انا موجود اهو. اللي بيقولوا انا فين؟ لا انا موجود. انا فضلت ساكت لغاية ما الناس تتوب وتجيب اخرها، وبعدين اتدخل في الوقت المناسب واعمل المعجزات، والناس كلها تشوف الحق وتبقى الحكاية واضحة. مش هنقدر نمشي حكاية، لكن مثلا لو قفزنا إلى وقت دانيال مثلا، دانيال كان في سبي برضو تأديب، ربنا بيأدب شعبه عشان الناس تتوب. وقت التأديب وقت السبي قصص كتير، وفي كل قصة ممكن يطلع السؤال فين ربنا. دانيال وال3 فتية ناس متميزين أمناء مذاكرين، خدوا وزارات من كتر شطرتهم، ودانيال بالذات بقى زي رئيس وزراء، والأحقاد اشتغلت. وبعدين تطلع المؤامرة عشان يخلصوا من ال3 فتية، لأن لازم نسجد للتمثالية والشغلة دي. وبعدين الناس تقول فين ربنا؟ طب ده ليه يتحطوا ال3 فتية في الموقف ده؟ ليه يا رب تزنقهم الزنقة دي؟ يعني طب ما هو كده، يعني لو بخروا انت تزعل يا رب، ولو ما بخروش هيعدموا ونخسر 3 وزراء يهود بيشفعوا في شعبهم. وربنا ما تدخلش في إيقاف المؤامرة شغالة، ووصلت انه في قرار اعدام لكل اللي مش هيبخر للتمثال. وتيجي اللحظة الحاسمة ويقفوا ال3 فتية عليهم الدور. طب يا رب اتدخل، اعمل حاجة، وقع التمثال، موت الملك، غير السياسة، اعمل اي حاجة. لا ما بيتدخلش برضه، ما بيتدخلش. طب ما هيموتوا معلش، ويفضل ربنا ساكت. واكيد الناس بصر ربنا وصعبان عليه، فينك يا رب؟ مش دول رجالتك دول؟ مش دول ولادك اللي بيصلوا لك وامناء معاك؟ هتسيبهم يهلكوا يموتوا؟ الشر هيهزمهم وربنا ساكت. الى ان يخرج قرار الاعدام. يا جماعة هتبخروا؟ لا مش هنبخر، واعرف يا ملك ان احنا لينا اله واحد بنعبده، وعلى فكرة الهنا قادر ينجينا من النار، ولو ما نجناش برضو احنا ايه؟ عبيده وهنكمل عباد. الملك اتغاظ، قام رماهم في النار. في اللحظة اللي اترموا في النار اكيد كل الناس قالت فين ربنا؟
في اللحظة اللي اترموا فيها في النار أكيد كل الشعب اليهودي صعب عليه من ربنا. الثلاثة الحلوين دول يموتوا مرة واحدة ويموتوا موتة بشعة وكمنهم أمناء مع ربنا يبقى ده مصيرهم. وأكيد الناس كان صعبان عليهم من ربنا. وتحصل المفاجأة أنه بعد دقايق والناس كلها متحسرة وصعبان عليها، فينك يا رب فينك يا رب؟ يفاجئوا ربنا فين؟ يقول أنا موجود. وموجود فين؟ جوه النار. أنا بتمشى معاهم في النار. أنا خليت النار زي الندى، زي التلج، زي الجو كده، زي التكييف. قاعدين يتمشوا جوه وحفظونا الهوس الثالث وقاعدين يسبحوا ربنا. والمنظر من بره من بعيد الملك شايف، هو نفسه قال أنا شايف واحد رابع. أو الرابع ده مين؟ ده المسيح اللي بيقول إيه؟ صدقوني موجود، موجود من أول المؤامرة وأثناء المؤامرة وفي آخر المؤامرة. بس أنا أعرف أظهر إمتى، أتدخل في الوقت اللي أنا أشوفه مناسب. في وقت تاني أسيبكم تصلوا وأسيبكم تخافوا عشان تعرفوا أن أنتوا لسه خوافين وإيمانكم ضعيف، وأسيبكم تضعفوا، وأسيبكم تشكوا، وأقول لكم بكرة تعرفوا أن أنا إيه، ما يصحش تشكوا فيا. لكن في الآخر الملك نفسه انبهر وطلعهم وقال لهم مين كان معاكم جوه؟ قالوا له تفتكر مين؟ إلهنا اللي بنعبده كان معانا وما سبناش.